السلام البنات، السلام المهمات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. يا اختي، اليوم غنحضر معكم الحلوه. غندير عجينه وحده نخرج فيها جوج شكيلات، وحده غنعمرها بالتمر، وحده غنعمرها بالكاوكاو مطحون. بسم الله. غندير جوج زلايف ديال الفورص ديال الحلوه، هادو راهم مغربلين. فورص النوع اللي يكون زوين ديال الحلوه. كاس ديال الملحة ومعلقة كبيرة ديال السكر glacé. نديرو نص هذا نص بواطه ديال الزبدة في هاد الحلوه. ديروا هاد الزبدة، هاد النوع هذا، الا نوع ديروا الا ديال التوريق، ما ديروهاش هاد الحلوه. صافي، غنبسوها مزيان بالصبيعات ديالنا هكا. حاولوا مزيان تبسبسوها، تدخلوا في الزبدة في ديك الطحين، تبسبس مزيان هكا. نعجنوها بالماء الزهر، ولا ما كيبغيش الماء الزهر بزاف فيه العجينة يدير نص الزهر ونص الماء، كمل بالماء. صافي، دابا غنعجنها بالماء الزهر. ما قاصحة ما جارية، تكون دايرة بين وبين. حاولوا ديروا شوية وتعجنوا باش ما تجراش معكم العجينة. صافي البنات، صايي هكا. صافي، دابا ندير البلاستيك ونخليها في نص ساعة هكا نخدموا بها. وبحال كتعجنوها في الليل، ديروا الصباح تخدموا بها، ثاني كتبقى مزيانه، ما فيها لا خميره لا والو. صافي، نخليها ترخى ليا شوية عاد نخدم بها. دابا البنات غندير معكم التمر. هنا خديت نص كيلو ديال التمر معجن، خديته معجن وجاهز. صافي البنات، دابا غندير معكم الجلجلان. عندك اللوز ديريه، عندك كاوكاو ديريه، عندك الجلجلان ديريه. غندير تقريبا هادو جوج معالق ديال الجلجلان. صافي، واحد شوية القرفه، معلقه صغيرة ديال القرفه هكا ما عامراش حتى كاملة. واحد معلقه ديال الزبدة، ندير هذه معلقه صغيرة، واحد معلقه ديال الماء الزهر. غاديكم عطاو زوين هكا الطحين باش ما يلصقش ليكم. ودابا نهديو شوية الزيت وندير التمر. الا كان التمر كيلصق معاكم ديروا شوية الزيت. صافي، وحربلوه هكا هكا، نضربوا دوره. صافي، وتحبسوه هكا. بغيتو تشدوه بهاد البيض وتشدوه بشوية الطحين، وباش ديروا ليه غير هكا شدوها مزيان هكا. صافي، ما يتحل ما والو. نخدموا بهذا، ديروا هكا البنات. دابا ثاني نديرو هكا، نعوجو، شد الراس مع الراس هكا. ثاني البنات ها البنت عندي كتصايبها زوينة، كتعرف ليها. قالت لي ماما غا صوري معاها مري نكمل ليك. صافي البنات، بعد ما كملتها ها هي، خليتها تنشف شوية، عاد ندخلها الفران. غادا نقوس عليها البوطه بحال الصفار. صافي، ونكملها البوطه ثاني لتحت تاخذ اللون ديالها ثاني من الفوق صفار. صافي، نخرجها، ما نخليها ماشي تحمر ولا شي حاجة، كعارفين الطياب ديال هاد الشكل ديال هاد الحلوة. صافي، من تخرج غندهنها بشوية nappage وغنطفي الفران ونخشيها فيه، ولكن نخرجها بالزربه بحال كيذوب داكشي عليها بشوية les brillant. ها نتوما معايا. هي البنات بعد ما طابت عطاتك اللون الذهبي زوين. ايوا صافي، من تخرجوا من الفران دهنوها ب nappage. صافي، داك تخشوها في الفران سخون، يكون طافي الفران، يكون طافي من بعد ما تدهنوها يكون طافي الفران، نخشيوها صافي وتطيب باش يعطي داك ال brillant. هو كاوكاو خذوا نتوما القياس اللي بغيتو. بغيت انا كاوكاو خاصة. صافي غنقي فيه شي حاجة بحال هكايا كحلة بحال هكايا، نحيدها ونمسحو مزيان بزويف ونخشيه في الفران. نخشيه في الفران، نقصو عليه الحرارة حتى يتقرمل مزيان. عطفوا عليه، ياخد اللون اللي بغيتو نتوما ذهبي. صافي نشعل على الفران من فوق ومن التحت ونرد ليه البال. انا البنات بعد ما حمرت الكاوكاو، شفتو كي درت التحميره ديالو، قص عليه البوطه بشوية بشوية كنتحرك حتى تحمر. وننصحكم البنات هاد الكاوكاو الفسخ، فهمت، بلا ما تشريو، ما المذاق ديالو ماشي بحال الاخر، حتى هو زوين ولكن مذاقو ماشي بحال الاخر. تشريو الكاوكاو الاحمر، تحمروه في الدار، تنقصوا البوطه، تقابلوا، تحمروه مزيان، تفسخوه حسن، كيجي مذاقو واعر. هذاك هاد الكبير فسخ مذاقو كيجي شوية ناقص. ايوا صافي غنطحنو وغندير معاه سكر glacé على حساب الحلاوة اللي بغيت. الكاوكاو ما تبقاوش طحنوا فيه بزاف، يتعجن بزاف ويطلق ليدام ديالو. حتى طلق ليدام ليكم داك الشيء، ديروه في الثلاجة يشرب شوية عاد خدموا به. انا هنا غندير معلقه ونص ديال السكر، معلقه صغيرة. ما كيجيش معجن وما كيجيش داير زوين. انا البنات بعد ما طحنت الكاوكاو، هاد الكاوكاو ناشف شوية واخا طحن ليا ما تعلقش مزيان. نتوما خذوا كاوكاو الاحمر كيطلق ليدام ديالو. انا هنا غندير شوية القرفه اللي خاصني نديرها من كون نطحن هذا الكاوكاو نديرها معاه، شي نص معلقه هكاك صغيرة، شوية الملحة قريصه هكا ديال الملح، وغندير فيه شوية الماء الزهر. نتوما غديروا عينكم مزيان كان تيتجمع لكم هكايا صافي باش يدار الحلبون وصافي. ضربوا دوره ودوره هكا باش تحبس وصافي، باش تجمعوها صافي نقطعوه صافي. شدوه هكا بيديكم مزيان. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. صافي البنات هكا كنوركو هكا الوسط، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، نوركو هكا صافي. هاد نديرو هكا وغادي نرجعو هكا شوية للور. صافي البنات هادشي اللي خرجت ليا، هادشي اللي عجبني راه باقا، ولكن مبقاش قداتنيش كاوكاو درتو قليل، العجينة شاطت ليا. صافي كنصايبها ثاني. دابا غنشعل هذا تنشف شوي، تنشف شوية ونشعل على الفران من التحت نقصوه صافي. ديك الطياب ديال اللي صايبت معاكم ديال التمر. انا البنات بعد ما طيبت الحلوة هذه، دابا الكاوكاو اللي قلت لكم 300 راهي كامل هي العجينة، شفتوا العجينة اللي بقات شيطه ليا، ولكن البنت قبل هزت منها ما عرفت شنو بغات تصايب بها، هزت ليا منه نقصت ليا منه، داكشي علاش ما كنتنيش العجينة كاملة. وهنايا صايبت هاد السكر glacé في ديال التمر، غتخرجوها من الفران تبرد شوية، خلاص تبرد شوية تبرد عاد ديروا السكر glacé. انا راه ما تشدتش ليا، راني صورت معاكم ولكن ما تشدتش ليا ديك اللقطة. غنديروا هكايا فيه هكا صفايه ستفوا وديروا هكا. انايا كدرتها غير من الفوق، وانتوما بغيتو ديروها من الفوق ديروا لتحت ديروها، بغيتو ديروها من الفوق بحال ديروها هكايا، صافي الاختيار ديالكم. غير داكشي اللي كنعرف فيه البنات قبلوا عليا راني كنشاركو معاكم. صافي البنات هي هكا صافي. نحيد هادي باقا سخونة، غندهنها شوية من ندهنها بال nappage، ها هو غندهنها بيه باش تعطيني غير brillant. شوفوا غا قبلوا لا خصكم داكشي على قد الحال، داكشي اللي كنعرف فيه كنشاركو معاكم. صافي غندهنها هكايا وكنخشيها ثاني في الفران. الفران يكون طافي وسخون، ملي كنخشيها فيه كنخرجها شوية ونخرجها شو باش تعطي داك البريو ديالها. شي يولي بريو بحال هكا زوين وصافي. تبغوا تقطعوا ديروا شي موس يكون ماضي، انا ندير موس شوية داير ما غاديش مزيان. الطياب ديالها بحال الاخر، نقصوا البوطه مزيان تشد اللون ديالها شوية هكا وصافي. هانتو البنات الحلوة خرجت ليا تبارك الله طبيزيل، خرجت لي واحد الكمية كثيرة بارك الله يجعل شي بركة. غير عجينه وحده قطعتها على درت منها جوج كيلات. ايوا هادشي اللي كاين البنات. يلا البنات السلام عليكم، راه عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش من اللايكات وبشي commentaire زوين. يلا بسلامه، والله يحفظكم ويخليكم ويعز عليكم يا ربي.